يحل عليك ضيفا ثقيلا والعياذ بالله. الموت الذي جاء إلى أعظم البشر رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي اشتكت به السكرات رسول الله صلى الله عليه وسلم. تدخل عليه ابنته فاطمة بنات أشهد أن لا إله إلا الله، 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 أشهد أن لا إله إلا الله. لا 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 حول ولا قوة. لا لا واه حسيت فيه الموت. باين فيه.